يا كيف الحال؟ معكم مو. اليوم عندنا مانجا مميزة جدا، وأنصح التعبير تحفة فنية بكل معنى الكلمة. والصراحة أنا مهما مدحت بيها أحس إنه قليل بحقها. عمرك تساءلت عن الاضطراب النفسي والأعراض والأفعال اللي ممكن تظهر على الشخص اللي يعاني من هذا المرض، زي الانفصام في الشخصية والتقلب السريع بالمزاج؟ تشينو وداشي هي مانجا علم نفس واقعية جدا تظهر الجنون بأغرب أشكاله، حيث تصف غلاظة شديدة فيها أعراض الاضطراب النفسي يصعب فهمها وتفسيرها. دماء على الطرقات، هذه القصة تغرق من يقرأها في عالم من الظلام، فليس هناك ما هو أكثر رعبا من أن يكون كل ما تعرفه وتراه مزيف. كيف يمكن لهذه الأم الحنونة أن تتحول إلى هذا الشيء الغليظ؟ هذا ما سوف نحاول فهمه في قصتنا هذه، التي تتحدث عن علاقة أم وابنها سيتشي البالغ من العمر 14 عاما. هل تفضل كعكة اللحم أم الفاصولياء؟ هذا ما تقول سيكو لابنها سيتشي في كل صباح، وغالبا ما تكون إجابتها كعكة اللحم. يذهب سيتشي إلى المدرسة كل يوم بشكل طبيعي، ويلتقي بأصدقائه الذين يكونون مزعجين في مزاحهم أحيانا، في حين كانت تزوره عمته وابنها شيغورو كل سبت وأحد بسبب إلحاح شيغورو للعب مع سيتشي في الأعلى، حيث قالت العمة لسيكو أن جدهم قرر أن يخرج في رحلة عائلية لتسلق الجبال في هذا الأسبوع، وسوف يجتمع جميع أفراد العائلة ويكون الأمر ممتعا. قال شيغورو لسيتشي أثناء لعبهم في الأعلى إن أمه تبالغ في حمايته منذ كان صغيرا، لا تدعه يغيب عن ناظرها وهي شديدة التعلق به. لكن سيتشي أخبرها أن يتوقف عن قول الأشياء الغريبة عن والدته بملامح جادة. ضحك شيغورو قائلا أنه يمزح معه وأنه سمع أمه تقول هذا الكلام فقط. ننتقل إلى يوم الرحلة العائلية، حيث كانت جدة وجميع العائلة مجتمعون، وهم قد بدأوا في تسلق الجبل، حيث كان شيغورو يمازح سيتشي وحاول تخويفه عبر دفعه قرب المنحدر. لكن سيكو كانت قد تشبثت في ولدها وهي مذعورة، حيث أخذت جميع الأمر بالضحك والسخرية منها، وكان زوجها يصف في جانبهم ولم يقل شيئا. وبعد أن اتخذوا مكانا للاستراحة والغداء، قال شيغورو لسيتشي أن يذهب معه للتبول، وبعدها قرر أن يتفقد المكان معا. لكن سيتشي أخبره أنه لا يجب أن يبتعد عن الجميع. لم يهتم شيغورو لذلك، فتبعه سيتشي، وكان شيغورو يلعب عند حافة الجبل، وقد طلب من سيتشي أن يقترب، لكنه رفض لأنه لا يحب أن يمزح معها كما فعل في المرة السابقة. لكن تظهر سيكو أم سيتشي، حيث قالت أنه لم يجب عليهم الابتعاد واللهو، وطلبت من شيغورو أن يبتعد عن حافة الجبل لأن المكان خطر، لكنه رفض وهو يسخر منها. وفي لحظة انزلقت قدمه، وحين كاد يسقط أمسكته سيكو في آخر لحظة، ولكن كانت على وجهه ملامح الخوف وهو ينظر في وجهها. وكان سيتشي الذي يقف في الخلف قد لاحظ شيغورو بدا خائفا، حيث قال شيغورو بتردد عمتي، وفورا قامت بدفعه من على الجبل وهي تبتسم بابتسامة مخيفة. كان سيتشي الذي شاهد فعلة والدته قد مر بحالة من الذعر وهو متجمد في مكانه، حيث سمع والدته وهي تصرخ أن ينادي الجميع بسرعة. ذهب راكضا وهو يتخيل كل ما جرى هناك، وقال لهم أن شيغورو قد سقط، حيث ذعر الجميع وذهبوا مسرعين. وحيث وصلت أم شيغورو لسيكو التي كانت تجلس قرب المنحدر، وأخذت تسألها عن ما جرى، وقالت سيكو وهي مصدومة والدموع تسيل من عينيها إنه كان يلعب عند الحافة، لكن قدمه انزلقت، وحين حاولت اللحاق به لم تستطع الوصول إليه في الوقت المناسب. وكان سيتشي واقفا وهو يسمع أمه وهي تكذب على الجميع بتلك الملامح المصطنعة، لكنه لم ينطق بكلمة واكتفى بالسكوت فقط. هرع الكل طلب المساعدة والبحث عن شيغورو، وكان سيتشي يقف عند والدته بعد أن طلب منه والدها أن يبقى جنبها ويعتني بها، حيث كانت ملامحها غريبة وهي تردد بعض العبارات مع نفسها. بدت للحظة وكأنها شخص آخر، حيث عادت لرشدها بعد أن ناداها سيتشي بصوت مرتفع. بدت متفاجئة، ثم قامت بضم سيتشي إليها بقوة وهي تترجاه أن يعانقها، والذي بدأ ضائعا ولا يعرف ماذا يفعل. وبعد لحظة طلبت منها أن يتركها، فهم يجب أن يبحثوا عن شيغورو، وأخذت تذهب إلى الأسفل بعجلة، حيث تبعها سيتشي وهو يكلم نفسه عن أمه وغرابة تصرفاتها. ثم وصلا إلى الأسفل، وكان صوت عمته التي تنادي باسم ابنها قد جذبهم إلى مكانهم. وكان شيغورو ملقى على الأرض وساقاه مكسورتان والدماء تسيل منه، لكنه لا يزال على قيد الحياة لأن الأشجار قللت من ضرر السقوط. وكانت والدته سعيدة جدا وطلبت منهما الاقتراب ومواساته. لم يكن شيغورو يقوى على الكلام، بل كل ما كان يستطيع فعله هو النظر لسيكو بتلك العين المذعورة. وبعد لحظة قصيرة وصل عمه ومعه المسعفون، حيث قاموا بربطه ونقله عبر طائرة النجدة. كان سيتشي ينظر لوجه والدته وهو متفاجئ لأنها حقا تبدو سعيدة وهي تذرف الدموع لنجاة شيغورو. وبعد مرور ساعات وهم يجلسون في المشفى، خرج شيغورو من غرفة العمليات، وقال الطبيب أن الجراحة تمت من دون مشاكل. وبعدها نادتهم الممرضة لغرفة الطبيب الذي أخذ يشرح عن حالة شيغورو، وأنه نتيجة لكسر في جمجمته تسبب في نزيف داخلي عملوا على إيقافه، ولكن هناك احتمال أن لا يستعيد وعيه بالكامل، فهو لا يتجاوب مع التنبيهات، وحتى لو استعاد وعيه فهو سيعاني من الشلل أو عدم القدرة على الكلام أو فقدان الذاكرة. كانت العمة تحتضن زوجها وهي تبكي، في حين أمسك سيتشي معدته وكان سيتقيأ، حيث وضع سيكو يدها على كتفه وهي
لتسأله إن كان بخير. ذلك حين وصل شرطيان لتدوين إفادتهما عن الحادثة، فأخبرتهم سيكو أنه انزلق حين كان يلعب ولم تستطع اللحاق لنجدته. فقال الشرطي لسيتشي: هل حدث ذلك حقا كما أخبرتنا والدتك؟ بدا وكأنها لحظة صمت، حيث نظر إلى وجه والدته وكانت تنظر نحوه بوجه مشرق، فقال إن ما أخبرتهم به أمه هو الحقيقة الكاملة. وبعدها أخذ يطرح الأسئلة على الآخرين. ثم بعد أن حل الليل عاد سيتشي مع والديه بعد أن ودعوهم، حيث قالت عمته لسيكو أن لا تلقي اللوم على نفسها، فهو كان حادثا وليس لها أي ذنب بما جرى. كانت جميع صامتا في طريقهم إلى البيت، وبعدها كانوا يجلسون في صالة البيت، حيث قال والد سيتشي لسيتشي إن كان يشعر بالجوع، فقال سيكو لسيتشي: هل تفضل كعكة اللحم أم الفاصولياء؟ وأخذ سيتشي ينظر في عينيها ثم قال: كعكة اللحم. المانجا هذه قصة خيالية، ولكن الواقعية اللي بالقصة تحسسك إنها حقيقية بشكل كبير. مع العلم الرسم كان في مستوى عالي جدا، يعني باقي له شوي ويكون حقيقي. طبعا سيكو هي مثال الأم المثالية بعين سيتشي، لكن هذا الشيء بدأ يتغير من يوم الحادثة. فهل راح تتحسن الأمور أم أنها تصبح أسوأ أكثر؟ الصراحة كانت هذه أكثر مانجا استمتعت فيها من بين كل المانجات اللي قاريهن. هذا الملخص كان 11 فصل منها، والأحداث القادمة أكثر إثارة من هذه الأحداث بهواي، لأن هذه مجرد البداية. المانجا من تأليف العظيم أوشيمي شوزو، واللي هو غني عن التعريف. حالة المانجا مستمرة، عدد الفصول 124، تقدر تجدها مترجمة لحد الفصل 118. كان هذا كل اللي عندنا، وانتظرونا بملخص مانجات جديدة. كان معكم مو من قناة بلومو، وأتمنى يكون المقطع عجبكم. حط لايك واشتراك إذا عجبك الفيديو، واترك رأيك في التعليقات، وإلى اللقاء.